طب هو دلوقتي ايه هو مشكله الشخير دي؟ طب انا مش هستعمل السيباب، خلاص ما تستعملش. ده بيقفل خالص على البق يا دكتور؟ لا مش بيقفل، يعني هو بيساعدك في التنفس. تمام. حلو قوي. طيب انا دلوقتي مش هستعمل سيباب، ماشي، مش هعمل عمليه، ماشي. طب انا يا دكتور ممكن يحصل لي حاجه؟ ممكن يحصل له ايه بقى؟ مضاعفات طبعا للشخير للكبار زي ما في للصغير. برافو عليك. ايه بقى المشكله؟ اول حاجه ضغط الدم المرتفع. هتلاقي المريض ده واخده بالك ضغط الدم بتاعه عالي، بيتابع مع دكتور الباطنه، دكتور الباطنه مش عارف يعمل له كنترول على الضغط العالي، بيعلى ويقول لك انا مش عارف الضغط بيعلى من ايه. حلو قوي، وبياخد علاج والدكتور الباطنه مش عارف يعمل له كنترول. انا لله. تمام. دي نمبر 1. نمبر 2 سكره بيعلى ومش عارف يعمل له كنترول. تمام. مشاكل في القلب ممكن تصل لايه؟ تصل للذبحه الصدريه. تخيلي. يا خبر ابيض. مش شخير؟ مش شخير. اتفضل اللي يا دكتور. معاه مش السيمبل سنورنج، مش الشخير العادي، السيمبل. لا اللي هو السنفوكيه العاليه. اوبستراكتيف سليب ابنيا، اللي هو بيقطع النفس. برافو عليك. حلو الكلام. طب ممكن توصل لمرحله ان ممكن يحصل سكته دماغيه. يا ساتر. ليه؟ العيان اللي بيشخر ده ونفسه بيقطع اثناء النوم، قطعه النفس دي بتقلل الاكسجين قوي وثاني اكسيد الكربون بيعلى قوي. لو العيان ده ما فاقش او ما قامش او ما صحيش مش هيصحى. ما يصحيش؟ يعني لو ما يعني ايه؟ دلوقتي انا انت دلوقتي بتحسي ان انت اتخنقتي مش بتقومي؟ بعمل. طب ولو ما قمتيش؟ خلاص باي. كأنه واحد خنقك. سيمبلي، انا بديها لك سيمبلي. يعني معنى كده حضرتك بتوصي الست اللي جوزها بيشخر فوق يا حبيبي. برافو عليك. لما ايه؟ يقطع نفس. هو بيشخر اهي ماشيه الامور. تمام. مطمنه طول ما هي سامعه الصوت. انما قطع لا ما ينفعش. خلاص اتفقنا. اتمنى ان انا اكون وصلته لك بطريقه سيمبل وبطريقه بسيطه. تمام. انا يعني حضرتك انا ما شفتش انا بصراحه انا بحيي حضرتك طبعا، لانه الحاجه احنا اولا لمسنا المشكله عند الاطفال. تمام. واتكلمنا عنها من كل الجوانب وحذرنا الامهات وقلنا ازاي يقدروا يحلوا المشكله ديت، يعملوا عمليه اللوز او ان هم يشيلوا اللحميه او ان هم يهتموا بالموضوع قبل ما المشكله تتفاقم. بالنسبه للكبار وزي ما حضرتك تفضلت ده في خراب في البيوت كتيره جدا ستات. انا المعلومه بقى الجديده هي السايد افكت للشخير، انا دي ما كنتش اعرفها ابدا، وده طبعا تحذير وحضرتك بتدق ناقوس الخطر لكل ست بتتفرج علينا دلوقتي طبعًا. او كل رجل كمان. طيب ان حضرتك قلت توصل للسكته الدماغيه. على فكره في حاجه يا منار كمان يا ريت النقطه دي عايز اقول لك عليها. اكتشفتها وبقت فيري كومن. الشعب المصري كله عنده عادات سيئه، بياكل وينام، طبعا الافراط في التدخين، الحاجات دي. الشعب المصري فيه نسبه كبيره جدا من الشعب المصري عنده ارتجاع في المريء. الارتجاع في المريء ده بقى مرض العصر. انت تلاقي عندك ارتجاع في المريء وانت مش حاسه. مش عارفه؟ خبر. ارتجاع المريء بقى مرض العصر. طب ده احنا عايزين نتكلم عنه باستفاضه يا دكتور. هنتكلم في حلقه عن ارتجاع المريء، لانه فعلا انا اعرف للاطفال ان ساعات بيجي لي مريض ويبقى كل قصته في ارتجاع المريء. ارتجاع المريء سيمبلي كده بسرعه عشان في عجاله بس في دقيقه. ان الحمض اللي في المعده او العصاره اللي بتهضم الاكل بتطلع في منطقه الحلق، فبتعمل زي تورم، تعمل قفله تخليكي تشخري. يعني انت لو خدتي برشام ارتجاع مريء، برشام حموضه بالبلدي اهو، برشام حموضه ما شخرش. ما تشخريش. حلو ده. بص مش كل الحالات. لا بس لا ما انا لسه قدامي. يعني انا حبيت اقولها لك باي ذا واي، لان الموضوع محتاج، يعني مريض الشخير ده انا عايزه يجيني وهو يبقى فاضي وانا ابقى فاضي ونقعد مع بعض نقعد نفصص الموضوع، لان الموضوع فعلا مش هيجي يقابلني في لو حاطط في دماغه. مش موضوع رفاهيه يا دكتور ان انا بس لا مش رفاهيه، ده كارثه. موضوع مرضي وكوارث. برافو عليكي. فيبقى عامل حسابه انه هيجي انا وهو مطولين مع بعض لحد ما عشان بجد يتعالج، عشان يدعي لي. انا نفسي يا دكتور بدعي لك دلوقتي من المعلومات اللي انا خدتها كأم وكزوجه وكأخت وككل حاجه، لان فعلا انا استفدت جدا. دكتور محمد مصطفى الزيادي، استشاري جراحات مناظير الانف والاذن والحنجره ودبلوم جراحه الليزر معهد الليزر بجامعه القاهره، وعضو الاكاديميه الامريكيه لاضطرابات النوم وعلاج الشخير، وعضو الجمعيه العربيه لامراض الانف والجيوب الانفيه. شكرا جزيلا يا بروفيسور، النهارده نورتني. وفعلا انا يا جماعه عايزه الفقره دي تشير كتير جدا للستات اللي بيعانوا من مشكله الشخير. بشكرك شكرا جزيلا دكتور محمد مصطفى.